السلام عليكم، شلونكم بنات؟ نبدي الفيديو بالصلاة على محمد وآل محمد. اليوم عندنا أغراض للمطبخ. هاي هنا مواعين، هنا هذه مواعين 4 قطع، قطعة بربع. حجمهن وسط، في ده مال ريوقات مال حلاوة. وهنا هاي خواشيك فرفوري، القطعة بربع. هذه كاسة ب1500. هذه مواعين وسط، لونهن وردي بس ما ادري ليش مبين هيك لونهن. القطعة بربع. هذني قياس اكبر من هذا اللون الرصاصي، هذني صغار يفيدن بالحلاوة وشي، بس هذني شوي قياس اكبر. بنات هذه مواعين قطعة ب1000. طبعا هذه حجمها كبير، تصير للبيتزا، للكيكة، للكب كيك. اكو بيهن يدخلن الميكروويف، هذه يبيعونهن قطع، يعني انت قد ما تردين تاخذين. اكو قطعة ب1000، قطعة 1500، حسب قياسهن. وهذا القطعة بربع، بس قطعتين جبت من عندهن. أكثر ذن الشغلات لقيتهن مخلصات، يعني باقيات قطع أخيرة. وهذه ب5.5، سلة خوص مال خواشيق تصير، طلعين سفرة تاخذيها وياك، تخلين بيها خواشيق خشب، شكلها كلش حلو. وهذا كوب بقبق ستيل، سعره ب1500، يحفظ الحرارة طبعا. هذا يعني ما دام يعني واحد قاعد يخليه يمه ويخلي القبق عليه تبقى بيه حرارة. هذا كوب القطعة ب1000. طبعا قياس كلش كبير، بس انه مبين يمكم يعني صغير. قطعتين. وهذه كوابة طبعا ذني ماركة، ودخلن الفرن والميكروويف سوا. قطعة 500. طبعا الأكواب أسعارها مختلفة، أكو بربع وأكو ب500 وأكو ب1000، بس أنا يعني حسب اللي أتذكره. وهذه ب1000، تخلين بيها كاتشب، صلصة، فينجر. طبعا ثقيلات ذني، شكلهن كلش حلو بالطبيعة. وهذا بايركس صغير. هذه كواب القطعة بربع، طبعا يسوون أكثر من ربع، ثقيلات وشكلهن كلش حلو، وأكثرهن ماركات. هاي يكسرون كراتين، يعني ما مستعمل، هذا كله جديد. هاي هنا قاعدة أقول لكم هاي ماركة، تدخلي الميكروويف للفرن، تقدرين تسوين بيها، تحمين بيها شوربة مال نفر واحد، أو تسوين بيها كب كيك صغير هماتين مال نفر. ويفيدن الحليب للنسكافيه بعد الجو منه وغاد بارد. هاي كوابة أكثرهن يعني مشابهات، يعني 4 قطع نفس الشي، قطعتين نفس الشي هيج. واللي يعني اللي جايبتهن المفروض يعني ما لقيت مثلهن، ما باقيات مثلهن. هذا هنا الكوب والماعون مالته، مو ماعونه يعني هو يتخلى بيه، مثلا هذا مفيد للريوق، للكيك، قطعة كيك، وهذا الكوب وياه، بس انه نفس الماركة. هذا كوب طبعا كلش كبير بس ما مبين هنا، وما يعني يفيد واحد يخلي بيه زرع او يخلي بيه خواشيق. وهذا الكوب.